صباح الخير عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. المهم البنات هذا الصباح بات عليكم الفيديو من هنايا. يلا خرجت هكا باش نسقي شويه الجرده، وقلت علاش لا ما نصورش لكم ونبدا لكم فيديو من هنا. تديوش على دوك الحوايج اللي مشهورين، مازال ما جمعتوهمش مع البارح، كان الريح بزاف وهذا، وكنت يلا صبنت وخليتهم تما. قلت حتى لواحد شويه ضربهم الشمس وديك الساعه نجمعهم. المهم بالنسبه لهذا النهار البنات كاينين عندي مالين الدار، كاين عندي امي وكاين عندي خويا واختي غزلان. جاو عندي البارح في العشيه، وقلت علاش لا ما نصورش لكم هذا النهار ونشاركوا معكم كيفاش غادي يدوز. اليوم معروضين عند واحد صاحبتي الغداء. المهم عيطت علينا الغداء البارح فاش شافت عندي الوالده وكلشي، قالت لنا والو تجيو تغداو، وقلنا لها ان شاء الله غادي نجيو، وحتى حنايا يعني غادي نصايبوا معنا الغديوه ديالنا في الدار. ومنها غنشارك معكم الطريقه ديال كيفاش طيبوا القنيه للناس هكا اللي اول مره غادي يطيبوها ولا اللي اول مره غياكلوها وما عارفينش كيفاش يديروا ليها. انا وحده منكم كناكلها، ولكن الصراحه ما عمرني ما طيبتها. بالنسبه للقنيه غيزله اللي غتكلف بها، غدير لنا اليوم طويجين ديال القنيه بالبصله والزبيب. غنشارك معكم الطريقه كيفاش كنديروا ليها وكيفاش كتجي. الصراحه كتجي زوينه بزاف من يدين غزلان. المهم هانتوما معايا دوزوا معايا هذا النهار كيفاش غادي يكون. المهم البنات بغيت غير نوريكم الجرده ديالي كيف ولات. الصراحه هملناها بزاف. هنايا كلشي بس هداكشي اللي كان فيه. وهنا هاد البلاصه هي اللي مازال واحد شويه كاينه هاد شنو كيقولوا ليها بعدا، اللويزه. سمحوا لي هذا واحد النوع ديال اللويزه. صراحه كلشي بسات، كلشي ناض فيه هذاك الربيع الخايب اللي كيكون هكا في الجناب. وهنايا كنا دايرين فيه لقابه. وهاد البلاصه اللي مازال حتى هي واحد شويه، هاد البلاصه اللي فيها هنايا الشيبه وديك اللويزه. المهم ها هي انا خرجت دابا غير باش نسقيها شي شويه، باش ترجع ليها شويه ديال الروح مسكينه. بيني وبينكم انا هادشي كيعجبني وكيعجبني نشوفو كلشي، ولكن ما عنديش معاه باش انا نجلس ونبقى نحفر ونقي وندير. ما نكذبش عليكم هادشي كيجيني بحال ممل شي شويه، واخا هو راه شي حاجه اللي زوينه انها تكون عندك الطبيعه في وسط الدار. مازال كاين عندنا واحد الجريده يعني اخرى من ورا الدار، وكاينه هاد البليصه حتى هي فيها الربيع بزاف وكلشي، ولكن كما قلت لكم هادشي كيخصو يعني شي واحد اللي يجلس ويقابلو ودائما يتسقى وكلشي. واخا دايرين ليه داك قوت اللي كنقولوا، ها هو راه دايز، غير كندير التيه في الروبيني وكنحل الماء صافي كيبقى يتسقى راسو. دابا غادي ندخل باش نشوف غزلان فين وصلات في الغديوه ديالنا. المهم البنات ها هو الطويجين كما قلت لكم، غزلان اللي غتصايبوا لينا. شاف غزلان يلا دير لينا اليوم القنيه. المهم هنا راه قطعتها ودرتها كتشحر. درتي معاها مازال؟ درت معاها بصيله وهذا وشويه ثومه كتجي بنينه يا بنات القنيه هكا. الناس اللي ما عمرهم ما كلاوها هو خصكم مثلا اللي تياكل القنيه وتيجي طيبه خصها تقلى في الزيت مزيان تيولي الجلد ديالها احمر بحال هكا. كتجبدوا بحال لا في الزيت مزيان هي الطريقه باش الصحيحه ديال الفلفل بنين. عاد ديري العطريه وديري الفوق خليها هي مزيان في الزيت تجي الحل ديالها مزيان ديك الطريقه. سبحان الله العظيم كاينين الناس اغلبيه ما تياكلوهاش، ما عرفتش اللي كتجي خايبه بحال اللي كياكل شي حاجه شي حيوان ولا شي حاجه. بالعكس القنيه والله الا كتجي غزاله مع البصله والزبيب هي اصلا كتجي حلوه حتى من المالحه. يكون واحد سبحان الله. صاحبتي اللي غادي نمشيو عندها اليوم راه اول مره غتاكلها، قالت لي اول مره غادي ناكلها معاك. قلت لها البارح غادي نطيبوا حنا القنيه، قالت لي راه انا اول مره غادي ناكلها. وهاد القنيه راه شي حاجه بيو. هاد الوالده اللي كتربيهم بيو داكشي علاش يعني داكشي ديال عليها تربي هكا قنيات. كدير بهذا التحميره ديال شويه على طريقها وكاله بحال العطريه ديال الحميات. شي مروديه شويه السكنجبير باش غادي تخضريها غير بالبصله. نديرو لها غير كتجي حتى مع القرعه الحمراء ياك. اي حاجه كتجي حتى مع القرعه الحمراء كتجي واعره البنات.
دابا غادي تخليها تقلى. صافي نقلبو غير شويه شويه هكا ونخليوها تخلى على خاطرها. المهم انا دابا نخليها البنات حتى طيب. غتزيد عليها دابا غير شويه د البصيله والزبيب من الفوق حتى يطيب طويجين ونوريكم كيفاش جا. ها انتم الحداقه ديال صاحبتي، ها انتم كما شفتوا معايا البنات صاحبتي تبارك الله عليها كبرات بينا. من هنايا بغيت نقول لها شكرا لك بزاف بزاف على العراضه. صراحه كان نهار زوين بزاف ولا عشيه زوينه دوزناها مع بعضياتنا وضحكنا وكل شيء. واخا كانت ناقصانا واحد صاحبتي اخرى حتى هي كانت عيانه شي شويه داكشي علاش ما جاتش. وهذا الطاجين ديال القنيه جا لذيذ بزاف. جربوا البنات هذه الطريقه وردوا عليا. المهم بنات انا رجعت لكم وباقي صورت لكم والو من الوقيته فاش كنت هكا عند صاحبتي. بقينا غير جالسين ومجمعين وكنضحكوا. بعدا بغيت نقول لكم هاد الحاجه سمحوا لي بزاف على الجوده ديال التصوير. كما قلت لكم تليفوني مازال ما صايبتوش، مازال يعني ما شفتش ليه شي حل. داكشي علاش كنعدي غير بهذا. عرفتوا دابا كنشوف راسي خصوصا بهاد الاضاءه اللي عندي في هذا البيت، داك الضوء باهت وكنشوف دابا في راسي عاد كنبان صفرا هكا في الكاميرا. ما عاد تقولوا عليا حتى نتوما واش كيبان لكم هكا ولا غير انا. المهم كما قلت لكم كنعدي بها قبل ما نصايب ان شاء الله تليفون ولا ناخذ واحد اخر جديد. البنات بغيت نهضر معكم على واحد الحاجه. عرفتوا هاد الايام لاحظت واحد الموجه كاينه ولا واحد اش غنسميها، ما عرفتش حتى شنو غنسميها. حتى انا بحالكم كنتابع الناس في اليوتيوب كندور كنشوف، لقيت بانه اللي بغات دير بوز، اللي بغات تجذب الناس كثر عندها، اللي بغات ما عرفتش شنو، المهم اللي بغات تبان في هاد الايام خصها تقول انها تخصمت مع راجلها وانها غادي تطلق. ما عرفتش انا هاد الناس والله العظيم كيجيبوا لي الضحك بكثره ما انا كنتفرج فيهم كنضحك. وحق الله العظيم الا كنضحك حيت كنشوف ان هاد الشيء شي حاجه اللي ما خصش الناس يضحكوا بها ولا يلعبوا بها ولا يستهنوا بها. وكاين بعض الناس اللي كيديروا بحال هاد الحوايج هادو. انا ما يعني ما كنسمي حتى شي وحده وما كنضرب المعنى على حتى شي وحده معينه. انا كنهضر عامه يعني داكشي اللي كنتابع انا في اليوتيوب، داكشي اللي كنشوف. غير زعما اللي بغات تبان هاد الايام كتنوض كتقول لك صافي تخاصمت انا وراجلي ولا وقع شي مشكل وغادي نطلق. وحده كتصالح، وحده يلاه كتبان عاوتاني غادي تطلق. والله البنات ما بقيت فاهمه حتى شي حاجه. بحالي بحالكم ما عرفتش كنبقى جالسه بحال هكا كنقلب في اليوتيوب لقيت بانه ما كاينش فاش تفرجي، مازال ما بقاش كاين شي حاجه في اليوتيوب اللي كتفرح. والمشكله في هادشي كله انهم الناس يعني نتوما اللي كتشوفوا فيه نتوما بغيتوا بحال هاد الحوايج، يعني بغاو الناس يتفرجوا في مشاكلك، بغاو يتفرجوا في الصداع، بغاو يتفرجوا في النقاشات، بغاو شي نهار البنات غادي نطلع لكم حتى انا بواحد الفيديو نقول لكم انا تخاصمت انا وراجلي وغادي نطلق واحد شويه ونتصالح انا وياه ونقول لكم ها انتم البنات تصالحنا ما وقع والو، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن حاشا ولله غير كنضحكوا. حنا البنات دايرين هاد اليوتيوب، انا كنهضر على راسي دايره هاد القناه باش نشارك معكم الحوايج الايجابيين، الحوايج الزوينين، نعطيكم طاقه ايجابيه بحال هكا. صايبت شي حاجه زوينه نشاركها معكم، عرفت شي حيله ولا شي طريقه باش نصايب شي حاجه نشاركها معكم. ما نقدرش نهائيا نشارك معكم شي حاجه بحال هكا، بحال المشاكل، بحال الصداع، بحال شوفوا راه اي دار ما خطاوها المشاكل هذه غير باش ديروها في راسكم تكونوا هانين. كتشوفي مثلا شي وحده كتبين لك ديك الحياه المثاليه وانها هي راجلها ديما بخير وعندها مثلا كلشي مقاد، كلشي منظم، كلشي هذاك الشيء راه ما كاينش البنات. راه ضروري كتخاصمي مع راجلك، ضروري كتناقشوا، ضروري كيوقع نزاعات، ضروري كتخاصموا مع العائله، ضروري هادشي ضروري كيوقع. ولكن بنادم يعني كيحلوا بالعقل، كيحلوا بالتي هي احسن بدون صداع، بلا ما يجيبوا الناس الاخبار. كيبقى يعني داكشي غير بيناتكم حيت كتخاصموا واحد شويه كترجعوا تضحكوا وكديروا بحال ما وقع حتى شي حاجه.
انا عكس هاد القنوات كاملين صراحه كنت كنتابع بزاف ديال البنات وكانوا كيعجبوني الوصفات اللي كيديروا، ولكن فاش اتجهوا لهاد الموضه اللي كنقولوا ديال انه راجلي تخاصمت انا وياه غنطلق، عائلتي ما عرفت شنو داروا ليا، عائله راجلي تسمعوا ادم كيبكي 10 بحيح، هو بابا بغى يدوش ليهم ما خلاش كنسمع فيهم من هنايا. المهم كما قلت لكم ملي لقيت بان هذا الشيء كثر بزاف، قلت ضروري ما نهضر. والله يهديكم على راسكم، راه هذا الشيء راه ماشي ديال اللعب، راه الحياه الزوجيه ماشي هي تفلاي وضحكي وقولي راجلي غيطلقني وهذا واحد شويه ورجعي طلعي شويه ليفي وطلعي شويه د البوزو واحد شويه ثاني ورجعي. راه ما عرفت انا كيجيني اللي كيدير البوز بشي حاجه تافهه بحال هاد الحوايج ولا مثلا بالصداع وبالمخاصمه، دائما الناس غادي يحتقروه، دائما بحال مثلا شي فلانه تعرفات بواحد الحاجه، مثلا فاش غنتجمع انا وصاحبتي وهذا الشيء كيوقع غير قبيله فاش كاينه عند صاحبتي كنهضروا على ديك فلانه ولا على داك فلان، تعرف بواحد الحاجه خايبه، مثلا تعرف مخاصم مع شي حد، ولا تعرف سرق لشي حد شي حاجه، ولا يعني تعرف بشي حاجه اللي دون المستوى انا كنسميها هاد الحوايج، تعرف بشي حاجه اللي خايبه بزاف. كنتمنى ان قناتي ما يكونش فيها نهائيا هادشي، وتبقى دائما نقيه. انا البنات راضيه كل الرضا على هذا المحتوى اللي كندير، الحمد لله راضيه كل الرضا على هاد الناس اللي عندي، واخا هما شي حاجه اللي قليله بزاف، 42 الف راه شي حاجه اللي قليله بزاف، ولكن الحمد لله كنقول الحمد لله. الشيء الا كانوا غير هاد 42 الف كيتفرجوا فيا هما مثلا كيستافدوا مني ولا كيخرجوا بشي طاقه ايجابيه، ولا كاع الفيديو لما كانت فيه استفاده غير كيضحكوا معايا ولا كينشطوا معايا الا مشيت لشي بلاصه ولا هذا، راه انا راضيه عليهم كل الرضا والله العظيم. زعما عكس انني نوض وندير البوز بهاد الاشياء اللي خاويه وتافهه. ما عرفتش نتوما غتشاركوني الراي ولا لا، خليو لي في لي كومونتير لتحت الاراء ديالكم، واش عندي الحق، واش انا غلطانه، واش المهم عطوني نتوما رايكم. بغيت نهضروا في هذا الموضوع بزاف المرات. المهم دابا غادي نوض باش نصايب العشاء. راجلي يلاه شويه دابا جا قال لي صايبي لنا هكا غير شي بيتزا تكون سهله وصافي. المهم مبغاش يعذبني، واخا انايا والله الا البنات بقيت شبعانه حيت جلسنا ما تغديناش اصلا بكري عند صاحبتي وديجا درنا، ومني جينا للدار عاودنا درنا الكوتي صافي، يعني بقينا هكا شبعانين. بالمناسبه الوالده واختي مشاو غير قبيله اللي مشاو من عندي فاش تغدينا عند صاحبتي صافي، وجا ليهم خويا ومشاو مجموعين، وهنايا يلاه معايا الكوزينه باش غادي ندير العشاء. ومن بعد غادي نشارك معكم البنات واحد الماسك اللي صراحه ما خديتوش، غير عطاتو لي اختي وقلت غادي نجربوه اليوم، اول تجربه ليه غادي نشاركو معكم حتى نتوما وتشوفوا واش كاين شي تغيير ولا شي حاجه. واخا كما قلت لكم راه هاد التليفون كيبيني صفر نيت المهم سمحوا لي بزاف على الجوده ديال التصوير. ودابا يلاه معايا وفي هذا الوقت البنات المهم كنا يلاه وجدت العشاء لولدي وراجلي، صايبت لهم هكا غير واحد البيتزا دغيا وعطيتهم يتعشاو، وانا جيت باش ندير الماسك ديالي كما قلت لكم. صراحه ما قدرتش ناكل مازال حتى شي حاجه من الوقيته ديال العشيه فاش درنا الكوتي. بالنسبه لهذا الماسك هو ديال وفاء بيو، اكيد غتكونوا كتسمعوا بهاد لا مارك هادي، خصوصا عند اختي امينه بزاف ديال المرات كتستعمل المنتجات ديال وفاء بيو، صراحه زوينين بزاف، هي اللي شكراتهم ليا وعطاتني هاد الماسك هذا، قالت لي جربيه شوفي كيفاش غادي يجيك. صراحه انا اول مره غادي نستعملو، كنت ديجا استعملت واحد اخر ديال الحلبه تا هو زوين عجبني بزاف، ولكن هذا اللي استعملت اليوم ديال الزعفران والعسل. بالنسبه للنتيجه البنات غتكون واضحه قدامكم كما كتشوفوا معايا. انا عجبني بزاف، كيعطي واحد بحال كيرخي لكم البشره ديالكم، حيد دوك اللي كيحيد لكم دوك لي طاش اللي كيكونوا هكا في البشره ديالكم، الناس اللي عندهم الحبوب وداك العيا. المهم واخا التليفون ما عطيش الحق يعني للتصوير مزيان كما قلت لكم، سمحوا لي مره اخرى. انا كما شفتوا معايا كندهن بهذا السيروم هذا ديال البشره، هذا بحال واحد السيروم مرطب هكا للوجه، من بعد غندير واحد لا كريم ايدغاطونط صافي البنات. المهم هكذا كيكون سالا الفيديو ديالي. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا معايا نهار زوين وعشتوا معايا هذا النهار من حياتي. المهم انا الغايه من هذا الفيديو انا نعطيكم طاقه ايجابيه، طاقه زوينه، ما نعطيكمش طاقه سلبيه نهائيا. المهم البنات خليو لي كومونتير ديالكم باش نشوف الاراء ديالكم.
ما بقى لي البنات غنسد معكم الفيديو هنا. المهم بالنسبه لهاد الماسك كتجربه اوليه عجبني بزاف. ان شاء الله من هنا لقدام اللي غادي نبقى نستعملو شحال من مره عاد غادي يبان الفرق مزيان. هنا نقول لكم بسلامه عليكم، تهلاو ليا فراسكم حتى شي فيديو جديد ان شاء الله.